والجمال والحلاوة ومحشي الكوسة الجميل. ألف هنا وشفا. معلومة على السريع كده بخصوص محشي الكوسة يا جماعة، عشان في واحدة من اللي بيسموا نفسهم صفحة الشيف فلانة وقناة الشيف فلانة، وأنا مش عارفة هو إيه الإثبات على إنها شيف أو مش شيف، الله أعلم يعني. بتقول إن إحنا بنكحت الكوسة كده عشان نديها شكل جمالي. لا، هو مش بنديها شكل جمالي يا جماعة. او ممكن مش هنقوله بس عشان ما نبوظلاش يعني المعلومات القيمة اللي هي بتديها للناس. اساسا عشان خاطر ننضفها، دي مرحلة من نظافة الكوسة، ان احنا نكحت القشر بتاعها عشان الرمل اللي هي بتكون موجودة فيه. احنا بنحاول على قد ما نقدر نخلص او نتخلص من الرمل اللي بيبقى في جدار الكوسة ده عن طريق الكحت. تمام كده. مش بنقشر عشان خاطر تفضل الكوساية محتفظة يعني بالتماسك بتاعها عشان نعرف نحشيها، لكن احنا بنعمل كده بنكحتها نوع من انواع النظافة، مش شكل جمالي فقط. تمام كده. يا ريت بس ناخد بالنا كده ونبقى نسأل الناس دي: انتي مسمية نفسك الشيف فلانة من اي اتجاه يعني درست فين عشان تبقى شيف؟ خبرتها ايه؟ يعني لان انا بلاقي فعلا معلومات توتالي غلط بتتقال في الفيديوهات، والناس ماشيه وراها. اصل لو احنا هنمشي ورا كلمه شكل جمالي او مش شكل جمالي، يبقى انا ممكن اقول لا مش هعمل الشكل الجمالي ده، انا مش فاضيه. لكن هو الاساس نظافه، يعني اجباري، مش حاجه اوبشنال، يعني دي مش حاجه اختياريه يا جماعه. شايفين الجمال بقى والنظافه بتاعت الكوسه بتاعتنا والمحشي بتاعنا. الف هنا وشفا على العملاء الجميله اللي هتستلم الطلب ده النهارده.